سلام حبيباتي، j'espère كامل تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. البنات، اليوم جيت ندير معاكم وصفة يعني سهلة تمتم توجد ليه ليه. يعني كما راكم تشوفوا البنات، تجيبوا باذنجان ديالكم، غسلوه et tout. après البنات، نديروه هكا شغل كي نقشروه، قشرة نحوها قشرة لا لا، فهمتوا البنات؟ voilà البنات، نقطعوهم هكذا des rondelles. voilà البنات، نشفوهم كامل من هذاك الماء. voilà البنات، يعني توجد لكم ليه ليه هاد الوصفه، ما تخافوش كامل البنات، surtout كي تعجزوا تحوسوا واش طيبوا et tout، تمتم توجدوها. voilà البنات، نديروا الملح. كيما راكم تشوفوا، الباذنجان ديالي راهو ناشف، ماهوش فيه الماء كامل، باش كي تقلوه ما الزيت ديالكم ما يشربش. bon، هنا البنات نجيبو القدرة ديالنا، نديرو فيها البصل، الزيت. هذه la sauce تاع الباذنجان البنات. voilà حبيباتي، البصل تاعكم رابيوه هكذا، هو كاع تزيدوا له الملح، الزيت et tout les épices، دوك تشوفوا في la vidéo. هنا البنات، jambon اللي عنده يدير واللي ما عندوش ما يديرش، normal. زعترة البنات، راكو تعرفوا الزعترة هي مكون اساسي في les sauces، لازم ديروه. voilà البنات، تجيبوا كمون، فلفل كحل، فلفل احمر كما راكم تشوفوا هنا. وانا ما كانش عندي توم حب، alors درت توم مرحيه. voilà الباذنجان ديالي راني نطيب même temps la sauce، même temps نقلب في الباذنجان ديالي باش ما يتنحرقش. هنا البنات، تجيبوا طماطم مصبره. وتجيبوا الهريسه تاعكم الحارة كما تحبوا، اللي يحب يدير الحار يدير، اللي ما يحبش ما يديرش، normal. وتخلوها البنات تتقلى بعقلها. après من بعد ما تقلات، نجيب الطوماطيش ديالي râpée، نكون رابيتها البنات، نزيد نخليها معاهم تتقلى بعقلها. هنا البنات، كما قلت لكم، راني زدت هاد الهريسه الحارة البنات. voilà حبيباتي، نخلوها. هنا البنات، مرقوا بكاس ولا زوج كيسان ماء، ما تمرقوش يعني بزاف، parce que la sauce ما تحبش بزاف الماء. كما راكم تشوفوا هنا البنات، بعد ما الباذنجان ديالي كامل نحيتو، درتو في طبسي ودرت papier، خليتو هذاك الزيت كامل يقطر على هذاك ال papier. voilà، نديرو الباذنجان ديالنا البنات. هنا البنات، راحت لي المرحلة اللي درت فيها الفرomاج والبيض. ديروا البنات كما تحبوا، ونقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله، وبصحتكم.